السخانه ديالها. واش رايك سلكوها؟ بالك. واعر مهدي واعر. ارفد ارفد الاخرين. كاين تحت حذاري. ارفد حذاري ما تنساش روحك يا مهدي. على بالي صاروح ولا لا ما نسيتش روحي يا خو. parce que والفت نرفد هكا. الاخرين عندنا تاع المسموم. الاخرين تقدر ترفد منهم. يعني النار ما تمشيش. اذا حبيتوا la cuisson تحبس لكم ديروا شوية الماء بارد فوق les pâtes تاعكم كي يطيبوا. ارفد la sauce، هيا هيا ارفد. حط la sauce. دقيقة 26. بالك اجري خلاص، هيا سربي سربي دوكا الاخر سباغيتي. دقيقة 21، دقيقة و20 ثانية، 19 و18 ثانية، اجري 17 ثانية، 16 15 14 13 ثانية، 11 10 ثواني. مهدي غاول غاول ما عندكش الوقت، غاول. 7 6 يلا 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 5 ثواني خلاص. دقيقة خلاص خلاص يزي يزي. ثانيتين. مهدي غاول خلاص ما عندكش الوقت، تجري في العد التنازلي. مهدي اجري. 55 54 53 52 شوية c'est bon c'est bon c'est bon 51 49. مهدي رفد المقارون شكشة. 47 يلا 45 ثانية. منين رفدتها هذه؟ منين رفدها؟ طايح التبسي. صح. سقم سقم l'assiette اجري. 36 ثانية، 35 ثانية. خلاص يلا شوية la sauce c'est bon. 31 ثانية، 30 ثانية، 29. اجري خلاص. 29. يلا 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 29 ثانية يلا. نرفدو هادو نشدوهم هكذا. 19 ثانية حذاري. زيد la sauce زيد la sauce. 16 15 ثانية، 14 ثانية، 13 12 يلا يلا زيد لهذا زيد لهذا زيد لهذا. 9 ثواني في الطرف. 7 زيد 6 5 4 3 fromage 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 2 1. yes حط كلش ما تمسلي والو. bon اسنا نرفدو هاد الصحن نحطوه هنا. هذا بارك الله فيك، يعطيك الصحة مهدي. والصحن هذا هذا شوية، هذا فيه شوية وهذا فيه بزاف. le reste تاعو هكا شوية يروح لمونيشا باينة. معليش حنا نحطوا لها هدايا وهذا يروح للعائلة. معليش موني نحطوا لها هدايا ولا موني تشتي خير. la première fois حقرناك دوكا شوية الفاميليا اللي قاعدة معنا منا. انا واش نقول لكم، انا غير بداو تروحوا رفدوا الصحن هذاك ودوه للعائلة الكريمة. جيب les fourchettes، جيب معاك les fourchettes حبيبي ما تضيعش الوقت. اصلا عندك شعبك شحال عندك 10 secondes. 1 2 3 4 5 يلا. معليش le temps اللي هو يجيب المغارف. انا هذا لا راني حاب ناكل، mais من الصباح ورانا حاب ناكل mais ما كليت والو. هذا نديه للشاف مونيكوك راني جاي.